سويتها سويتها النادرة، سويتها وياك. لا اقول انت قاعد تسوي لي حركات وياي، يعني راح تسوي خطه، ها؟ يعني عبارة خطه حلوة، خطه حلوة، ها؟ لا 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 لا. والله رنها رن. وسع صدرك النوري، وسع صدرك. بدك نايم رايح فيه النوم. وسع صدرك. لا لا النوري، وسع صدرك. رايح فيه النوم. وسع صدرك النوري. لا لا. وسوى خطه وقال لي زوراك نايم. وسوى خطه وقال لي زوراك نايم. انا سويت علي، انا بعد هذا اللي اسوي. الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، هريس اليوم، هريس كنا زايد. صعب الخلاص. شوف اللي بيضرب. هريس اليوم، هريس كنا زايد. ما يبغى عليه، ما بزايد الماي. اقول لا تقرقر علي. قم قم فوق منه، قم. احس انه خفيف، ما تحس انه خفيف وبدو ايش؟ انا اشوف بسرعة خلط. صعب الخلاص. شوف اللي بيضرب. لا تقعد تتدخل يبا، يباني اضرب وقت تتدخل فيي. ما ادري انا اتك طراق الحين. وسع صدرك ابو علي، وسع صدرك. ما شاء الله ما شاء الله. ضرب كذا ابو علي، ما يعجبك ضرب الهريس؟ اضرب انت. انا ما راضي. لا تقعد تهذي على راسنا، انا قاعد اسوي لك من السرعة. بس راح منك بس. شنو عطك تسوي؟ شوف شوف فيك انت، فيك انت متجنن، فيك فيك ابو علي. اللي سوى واحد لكم سوى لي شغل ما يعجبكم. ما لي ما ايش اسوي لك. وسع صدرك ابو علي، وسع صدرك. مو بكذا، مو بكذا. غلط غلط كذي يا ابو دوير، ترى قاعد يحاسد، ترى قاعد يحاسد. كيف يبا؟ اجيب لك احد ثاني بس انه فضي لكم. عندك بس ول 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 ول. اقعد اقعد اقعد. اضرب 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 علي زي الناس. يلا راح اضرب زي الناس، اضرب اضرب. اعطاك ضرب اني اضربك. ايه راح راح اضرب زي الناس. تقعد تمد يدك ما بشتغل. خلنا نتعشى ابو علي، خله يولي، خله يولي يا عم ابو علي، خلنا نتعشى. كيف يتواصل منه؟ تعال ابو علي، تعال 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 تعال، انا اضربها، تعال تعال انا اضربها، تعال تعال يلا. زين كذا عمي ابو علي، عدل. اضرب كذا. قف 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 يلا. نبي نساعدك، انت ما تبي احد يساعدك. زين يلا، كيف كيف كيفك؟ يلا لا كيفك؟ مو تنتعشى؟ انتعشى، راح بس راح. يلا يلا راح راح يلا. وشبريت قام بضرب الهريسه، قام قام ضرب. ما حد ولا صخين ولا من اللي بيضرب الهريس؟ نبي نتعشى عمي ابو يوسف. يضرب الهريس ابو يوسف قام اضرب الهريس، قام قام. هاي مشكلتنا، كل مرة يستوي الهريس ما حد يعرف يضربها.